مرحبا بكم أصدقائي، لنلتقي من جديد مع معلومة خاصة بتنسيق الجدول الذي يحتوي على تواريخ. لنفترض لدينا هذا الجدول، نلاحظ الفرق بين 3 أسطر أولى و3 أسطر ثانية، والثالثة هي الخط الأحمر. هذا لم يقم به المستخدم، بل نحن أنشأناه عن طريق التنسيق الموجود في الإكسل. لنتابع مع بعض الملف التنفيذي الذي تم وضع فيه هذه العلاقة. الآن نلاحظ مع بعض هذا هو الجدول. إذا تم تحديد الجدول وطلب التنسيق الشرطي والدخول إلى التنسيقات وتحرير قاعدة بيانات، نلاحظ أنه تم وضع شرط إذا الأي 2 لا تساوي الأي 3، أي لا يساوي السطر التالي له، فإذا نغير من التنسيقات أن يأخذ الحد السفلي لونا أحمر. إنها من الدروس المهمة التي أحببت أن يكون لها فقرة خاصة لكي يتم البحث عنها وتسهيل لعملية الدروس للمستخدم المستجد. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة، بأمان الله.